هنايا الحاجه اللي متفقين عليها كاملين هي اننا كنطيبوا في طنجره ديال الضغط. كاين بزاف د العوامل اللي كتدخل في الطهي خصنا نعرفوها اللي هي صحيحه، نحاولوا نكوريجيو ما قدينا قد ما قدينا نقادو مزيان، وعلاش لا نحيدوا كاع الحوايج اللي غالطين ونعرفوهم اليوم. الوغ في رمضان كيف ما كاع الايام العاديه ملي كنكونوا مزروبين دونك الطبخ كيكون في طنجره الضغط اللي هي كنقولوا بالنسبه لينا حنا كنقولوا انها سريعه. الوغ هاد طنجره الضغط او بزاف د الحوايج اللي كنطيبوا فيهم تكون درجه الحراره ديالهم مرتفعه، يعني فوق من 100 دوغري سيلسيوس دوغري. دونك حنا اشنو كنديروا؟ كنحاولوا اننا نختاروا واحد الاواني خاصه بالطبخ اللي هي مهمه، غادي نتعرفوا عليها بيان سور، غير باش نحاول اننا نوضح للناس بالنسبه للطهي في الاواني ديال الضغط او لا غيرها اللي كتكون درجه الحراره مرتفعه وتتكون اوسي حتى الوقت ديال الطهي طويل. مثلا شي حاجه غنقدروا اننا نطبخوها في ربع ساعه كنمشيو تنديروها في ساعه بكثره الماء ايتو. على خصنا نعرفوا ان الاكل او كاع المواد اللي كنديروها سواء خضره او اللحم ملي تنديروهم بداك الطنجره وتنخليهم مده طويله كيفقدوا القيمه الغذائيه ديالتهم، وهذه حاجه مهمه. الوغ حنا كنبدعوا اليوم والناس كنتقفوا روسنا بروسنا عارفين ان لي برودوي بيو ولينا بزاف الناس كيلتجؤوا ليهم كيقولوا بغينا لي برودوي بيو يعني ما فيهمش لي بيستيسيد الادويه والسموم وهذا. دونك حنا فكرنا مزيان ولكن تنجيو حتى الاخر وتنساو اهم حاجه هي طريقه الطهي او لا مده الطهي. لان هنا كنعرفوا بزاف ديال الناس اليوم زعما الحمد لله ان في بلادنا المجتمع ديالنا وعينا بالاهميه ديال التغذيه الصحيه، التوازن في التغذيه ديالنا، كنتكلموا على خضار على فواكه على الاستهلاك ديال الالياف ومجموعه من المسائل الناس ولات واعيه بها. ولكن واش اليوم واحد الطريقه او واحد الخطا في الطريقه ديال الطهي يقدر يخلينا بالنسبه لينا حنا راه كناكلوا خضار ولكن في الاخير راه ما كناكلوا لا خضار لا حتى شي حاجه. نبغيو نتكلموا نحلوا هذا القوس هذا ايضا. فعلا هي كيف ما قلنا حنا كنبدعوا وكنقلبوا وتنسولوا شنو هما الحوايج اللي زوينين، هذا لوكال برودوي لوكال ماشي امبورتي، هذا ما مداويش، وهادشي كلشي مزيان. كنجيو حتى للمطبخ فين غادي نطيبوا، هنا فين كنفقدوا داك القيمه الغذائيه كنضربوا في الزيرو اكزاكتومون. دونك هنا كنحاولوا اننا نصحوا. الوغ اول حاجه الكوكوط اللي ولفناها بزاف وعاده عندنا حنا المغاربه كنطيبوا بها دائما، وفي كاع بالنسبه للامهات دابا كيدخلوا مزروبين كاين خدامين الله يكون في العوان. الوغ هنا كاينين طرق او لا حوايج اخرين اللي نقدروا اننا نستغناو على الكوكوط، يعني يكون بديل ديال داك الكوكوط مينوت او طنجره الضغط. الوغ اول حاجه تنقول هي باغ اكزومبل كاين عندنا طاجين مغربي حنا معروفين به وبزاف ديال المناطق المغربيه ما كيعرفوش شنو هي الكوكوط. مي بديت كتدخل مع الزربه ومع الوقت اوني ساغي في الوقت. دونك انا كنحب ان يكون عندي طاجين ديما في الدار اللي غنطيبوا فيه. بزاف الناس يقولوا الطاجين تياخذ وقت بزاف باش يطيب. الوغ هذه فكره غلطه حتى هي. طاجين هو مزيان ما ناخذوش هذاك اللي مسبوغ بيان سور ديال الطين. طاجين كنديروا فيه الخضروات ديالنا ولا اي حاجه نحاولوا اننا نستعملوا الطاجين. كاين بزاف ديال كما كنقول الاواني ديال الطين كاينين متعددين الاشكال ديالهم، ماشي بالضروره داك الطاجين اللي عرفنا بالغلاقه ديالو ولا الكوفركل ديالو د الطين. كاينين اللي كيكونوا بلا الغطاء ديالهم، كاينين اللي تيكونوا كاغي اللي كيكونوا صغيورين كبار اللي ميم كندخلهم الفوق. الوغ انا كنوصي بزاف الناس انهم يطبخوا في هذه الاواني من الطين، يعني من الدرجه الاولى رفيع مزيان. كاين اوسي كاينين بزاف الاواني اللي خصنا نتفاداوهم بحال الالومنيوم مثلا. هذا دابا كنهضروا على الاواني من بعد غادي ندوزوا لدرجه الحراره. الوغ كاين الالومنيوم معروف لانه اول حاجه خفيف ياك كيجينا سهل، ثاني حاجه رخيص. يعني الناس كاملين في الديور اغلبيه كاين دابا اللي بداو تينقصوا منه بيان سور، ولكن كاين اغلبيه الديور باقيين عندهم دوك الطنيجرات وداك الاواني ديال الالومنيوم كيستعملوهم يا اما للقلي ولا الطبخ ديال كما كنقولوا الطاجين المغربي ديالنا. الوغ هنا كنحاولوا ان نبعد منه. الالومنيوم كيف ما كنعرفوا هذاك الاناء ديال الالومنيوم في النهار يمكن له انه في ديك الطبخه اللي غادي نطيبوا داك الساعه تمشي لينا واحد 2 ملغ ديال الالومنيوم لو كور ديالنا في داك الغداء اللي تغدينا. الوغ كو كيقولوا ان حتى ل 50 ملغ مقبوله للجسم الانسان يقدر انه يتصرف فيها، يعني ما تضروش دون نظر. ولكن هذا ما كيعنيش اننا نطبخوا فيه، يعني خصنا نتفاداو. عرفنا واحد النسبه قليله وقد ما قدامو داك الالومنيوم قد ما تيتحك وتيبلا قد ما داك كيولي بالي قد ما داك الالومنيوم
تيبدا كيطلع لينا في الغداء ديالنا نزلنا ميكروبات في الغداء ديالنا. هما نورمالمون كيزيد لنا الالومنيوم في لو كور. هنا باش كيكونوا بزاف الامراض، كانوا بزاف لي ريشيرش داروا على ان مرض هذا الزهايمر كان نورمالمون كيلقاو من بين الاسباب ديالو هو الالومنيوم، تسكن واحد النسبه ديالو في الدماغ. اوسي بزاف الامراض ديال الامراض العظام مثلا ناتجه عن داك الالومنيوم تيكون كثير عندنا في عاود الكيلي، دونك حتى هما اوسي كيقدروا يتاثروا بهذا. دونك حنا نحاولوا نتفاداو هادشي، اننا حنا المغاربه كنطبخوا بزاف. دونك لا كويزين ماروكان غنيه، نهار كتلقى شحال من طنجره فوق الفوق، 5 د الرز الفوق كلهم مشغولين وعاد مازال جاي في الطريق. نحاولوا اننا نتفاداو هادشي. الوغ عندنا اوسي النحاس مزيان اننا نطيبوا فيه حتى في الافراح وفي المناسبات. دوك لي تريتور كيجيبوا هذوك غادي نقولوا اش كنسميهم الطنجرات ديال النحاس كبار. واش هادو صحيين؟ وي بيان سور هادوك صحيين بيان سور. الوغ النحاس ما نخافوش منه، هو صحي، تقالين بيان سور في بليزيور كوش. دونك مزيان ولا ليمونه واخا تيقدموا النحاس هو معروف بانه كيبقى مزيان دائما، ماشي بحال الالومنيوم. دونك هذه حاجه الطين هضرنا عليه. دونك هنا كاينين اواني بحال الزاج مثلا، حتى هو ما فيش خطر. كاين بزاف البريمات كما كنقولوا ديال الزاج، كاينين طنجرات ديال الزاج، بزاف الناس كيطيبوا بهم، غير هما ما تيحاولوا انه تيخافوا من الزاج. كنقول لهم ان الزاج كاينين برارد دابا ديال الزاج، كاين مقراش ديال الزاج، دونك يمكن اننا نستخدموا هذا الشيء، يعني ما فيش خطر. كيكون داك الزاج طايب حتى منين تتهرس ما تيكونش فيه خطوره اوسي. الوغ هادو الاواني. هنا كاينه حاجه اخرى مهمه، حنا اختارينا الاواني اللي مهمه. غادي نبقاو في الاواني. قبل ما ندوزي ديال حاجه اخرى نرجع للطاجين اللي ركزتي عليه وقلتي ان الطين هو من بين المواد اللي مزيان ان نستعملوها في الاواني ديالنا ديال المطبخ بطبيعه الحال. ولكن كنعرفوا الطاجين ديالنا المغربي كاين واحد اللي عادي ناتوريل وكاين واحد اللي مسبوغ. هنا واش هذاك اللي مسبوغ يقدر يشكل خطوره علينا؟ يفو ايفيتي هذاك اللي مسبوغ. علاش؟ حيت لانها هي صباغه، وصباغه افيك لو طون كتبقى هي كدوز واحد النسبه في الاكل، ماشي نسبه كبيره، ولكن كتبقى نسبه اللي هي ضعيفه ولكن ماشي طبيعي، يعني شيميك. نحاولوا اننا نتفاداوها. الطاجين المغربي ديالنا هو اللي ما مسبغش، هو داك الطاجين اللي كنفزقوه بالماء وكنعاودوا نفزقوه عاد باش كنستعملوه في الطياب. كاين سمحتي لي حيت كنعرفوا واحد المنطقه في المغرب ديالنا في النواحي ديال اسفي واسفي معروفين بالخزف ديالهم، معروفين بالجماليه ديال هذوك الطويجنات ديالهم اللي مزوقين وداك الشيء. هذوك بزاف ديال الناس وي كاين اللي ما كيقول لك ما كنطيبش فيهم، كنطيب في طاجين اخر ولكن كنصب فيه، كنحط فيه، كنبريزونطي فيه. واش بهذه الطريقه هذه ما غاديش يضرنا هذيك الصباغه اللي فيه؟ نو لا، هي صباغه بسخونيه راه غادي تبدا تنضاج، كتبدا تخرج شويه شويه حيت هو السخونيه درجه الحراره. كنعرفوا ملي غنطيبوا حنا في واحد الاناء مثلا الكوكوط غادي نديروا فيها المريقه ديالنا، غنجيو في التالي نبريزونطيوها في داك الطاجين، راها سخونه خارجه سخونه، دونك اوتوماتيكمون غادي يضر. دونك وعاد مع الغسيل عاود ملي تبداو نغسلوها بدوك المواد، ولا باش كنغسلوها داك البروصات ولا هادو اللي كنمسحوا نغسلوا بهم تنكرطوهم افيك لو طون، دونك اوتوماتيكمون كتبدا تشرب. هذه بحال دوك الاواني اللي تيكونوا مسبوغين بورسولين ومسبوغين اوسي، كنقولوا بان هذيك الصباغه افيك لو طون كتبدا، ولا بتحرك بالمعالق ديال الالومنيوم دائما هما اللي كنستعملوا. المعالق اوسي مهمين، نحاولوا اننا نستعملوا ديال الخشب. عندنا معلقه الخشب اللي كنشربوا بهم العسوب مزيان ملي كتكون سخونه، اوسي معلقات اللي نحركوا بهم الاواني ديالنا يكونوا ديال الخشب، حتى هما من احسن من دوك هادو المعلقات ديال الالومنيوم حتى هما تيدخلوا. الوغ هنا فتنا الاواني غندوزوا لدرجات الحراره. درجه الحراره كما كنعرفوا اول حاجه اللي انا جو سوي كونتر وكاع الناس عارفيني بها كنكرهها هي هاد القضيه ديال التسخان في الميكرو اوند ولا نطيبوا في الميكرو اوند. الوغ الميكرو اوند عنده واحد لي زوند اللي هما خطيرين بزاف، كيمشيو بواحد السرعه وكيوصلوا لذاك الدرجه اللي دخلنا شي حاجه داغي كتنشف. نجربوا غير بيناتنا دخلنا شي خضيره وهذا داغي داك الماء كينشف. داك السرعه ديال لي زوند كتدخل انا هنا كيسبب في سرطانات، في امراض اللي هي خطيره اللي ما كداواش افيك لو طون. دونك ايفيتي. حنا اليوم في 2019 عارفين خطوره هاد الحوايج هادو، نحاولوا اننا نزولوهم من ديورنا اي سورتو الناس عندنا وليداتنا ايتو نحاولوا الا ما خفناش على راسنا نخافوا على دوك الوليدات. بزاف لي مامون تيسخنوا الحليب في الميكرو اوند، كيسخنوا الميكلا كيقولوا بالزربه لا سوب ديال الوليد. دونك سي دي كونساي كنقول لهم هي اخطر حاجه يمكن انك ديرها هي داك الميكرو اوند. الا عندنا الميكرو اوند نحاولوا اننا نخرجوا ما عندنا ما نديروا به، دونك ما نفعناش. الوغ كاين الفور الفران اوسي الا قدينا اننا نقصوا ما امكن درجه الحراره غيكون حسن، لان درجه الحراره خصها تكون قل من 100 درجه
فوق من 100 درجه كما نعرفوا الفوق من 150 درجه حتى ل 250 كاين حتى ل 300 واكثر. دونك هنا درجه الحراره اللي هي مرتفعه تتفقد لذاك الغذاء القيمه الغذائيه ديالو، بحال لي فيتامين مثلا فيتامين سي كتمشي دغيا من اول الحوايج اللي كتمشي لينا دغيا، بزاف لي بروتين كيمشيو. الوغ من الاحسن ان نستعملوا اواني اللي هي كتكون كتوصلها درجه الحراره، نقصوا درجه الحراره. حنا لي بلاك الفوغ اللي كنخدموا عليه يعني بزاف الناس كما كيشوفوا الفوغ ماشي الفران، لا بلاك اللي كنطيبوا عليها خاصنا نقصوا داك الروس ديال النار، نقصوا عليها فريمون. والمده الزمنيه مهمه بزاف. الا كنا كنطبخوا في مده زمنيه ديال ساعه نعرفوا بان القيمه الغذائيه راه مشات. نحاولوا ما امكن نقصوا الماء ونديروا واحد الكميه قليله ديال الماء، راه هذوك الخضره غيطيبوا في داك الكميه القليله، وبار لا سويت نقصوا مازال من على النار. دونك هذه حاجه مهمه. نعم. كاينه حاجه اخرى اللي هي مثلا البيض. غنعطيكم مثال لواحد الحاجه اللي البيض كنقدروا نلقاو مره البيض مسلوق كنلقاو داك الجون الصفر ديال البيض كنلقاوه خضر، بعض المرات تلقاوه صفر كيبان لك طري. شنو هو الفرق بيناتهم؟ الفرق بينه هو الطياب بزاف. البيض اللي كيطيب بزاف واللي ترجع اللون ديالو خضر غادي للزروقه، هذا نعرفوا انه طاب بزاف. مده ديال الطبخ ديال البيض من 7 حتى 10 دقائق الى فوتنا فوالا لو ماكسيموم. خصنا نعرفوها بالنار اللي هي قليله مهيده كما كنقولوا، ماشي مجهده. ملي كتفوت 10 دقائق هنا كنلقاو البيضه. هنا كاينه ماده لافيدين كتطلع هذه بروتين كتطلع كتكون في البيض ديال البيضه ما بين الصفر. الوغ هذه ملي كتطلع درجه الحراره هي اللي كتاثر كتولي خضراء وهي خطيره بزاف. الوغ نحاولوا البيض اننا نطيبوه نص طيبه. بزاف الناس كيبغيو هكذاك صفر حتى ميم غادي لانه خضر شي شويه، هو محبوب اننا ناكلوه هكذا. الوغ هذا من بين الحوايج اللي واضحين كاع النهار تقريبا في رمضان كنديروه مشى بالسلامه. نحاولوا اننا نحافظوا على هاد الايامات الجايه اوسي في التغذيه ديالنا، واوسي في العيد ان شاء الله. الناس كيوجدوا دابا لي مامون الحليوات بزاف الحوايج اوسي. الغدا ان شاء الله غدا ولا هذا منين غيكون العيد ان شاء الله غادي يكون مثلا طويجنات كنديروهم. هذا نحاولوا نتفكروا هاد النصائح اللي غنفعوا بها وليداتنا سورتو من بعد هاد لو جون او هاد الصيام اللي كان هاد الايامات. يعني الهضم كان مزيان، الامعاء ديالنا تنقاو، ديتوكسيفينا لو كور ديالنا، حيدنا السموم الحمد لله. الله يتقبل علينا الجميع. وفي التالي نجيو حتى نخرجوا من رمضان ونعاودوا بحال اللي كنضربوا كلشي في زيرو. نحاولوا اننا نردوا البال بزاف العادات اللي كنديروهم. نعم، وهذو مجموعه من العادات اللي خصنا يوليو عندنا في الثقافه ديالنا اليوميه في التعامل ديالنا مع التغذيه ديالنا. اكيد واستفدنا من داك لاله منى اكيد في هذه الفقره هذه، ولكن نبغيو نركزوا بزاف على الاخطاء اللي كيقدروا يديروا السيدات من دون قصد في الطهي ديالهم. الاخطاء اللي يمكن ان لي فامي يديروها كيف ما كنقولوا. اول حاجه طنجرات، نحاول ندخل الكوزينه ديالي ونقلب شنو اللي عندي. لالومنيوم جو ليمين كاريمون نزولو. الا كان قديم سيرتو الا كان قديم، كان جديد نحاول نطيب ليه شويه قبل ما يقدم. حنا كنسهلوا وفي التالي نهار اللي نبغي نشري واحد الاناء يكون من هادشي اللي كنا هضرنا فيه. بالنسبه لي كاين واحد المقيلات معروفين ومشهورين وما كايناش شي مرحله كاع مغربيه ما عندهاش في لاكويزين ديالها. واحد المقيلات صغار اللي كنديروا فيهم لي كريب، كنديروا فيهم البغرير، كنديروا فيهم دي زومليت كيكونوا كبار واحد شويه باغ اكزومبل. فوالا هنا بالقوه ديال اننا كنطيبوا فيهم كنبداو نشوفهم انهم كيبداو يتخبشوا، كيبدا يبان واحد اللون بيض تحت منهم. هنا واش هذا الشيء غادي يولي مضر للصحه ديالنا؟ لابد كتبان لنا هذيك المقله كتشرط كيتحيد منها هذيك الماده باغ اكزومبل. الوغ هذيك لا ماتيير واحد الصباغه هذيك الصباغه ملي تتكرت. علاش قلت بزاف المعالق ما نخدموش بالالومنيوم، نخدموا بالعود ولا بالبلاستيك. بوغ هاد لي كريب مثلا مسمنات ولا الحوايج اللي كنبغيوش يلصقوا في هاد الاواني اللي خاصين اللي فريمون ما تيلصقوش، تنستعملوا ليهم واحد المعلقات ديالهم. دونك تيكونوا ديال البلاستيك ولا ديال الخشب. دونك من الاحسن يتفضل اون فوا تتقشر من الاحسن انني نبعد منها، لان اوتوماتيكمون كتولي تتلصق. مثلا غير لوملات مثلا تولي تيلصق، بالتالي الاكل من هنا تيخرج معاه ماده سوداء. هذه راه كاين واحد الفتيوتات كحلين ميم الحليب الا درتي في شي حاجه اللي بيضه تيبان لك فيها. الوغ هنا اون فوا تتقشر نزولوها كاريمون نخرجوها من المطبخ ديالنا. شوف هنا المطبخ ما نحتاجوش بزاف الاواني، ما نديروش ما نكونوش دايرين داك الغلط ديال مواتنا بكري. هذه كاسرونه الكبيره وصغيره نحاولوا نقصوا شويه وناخذوا المفيد بثمن ما غاليش ديال الفلاكاليتي. نحاولوا الا كان عاود يكون عندي 10 ديال الالومنيوم ولا ديال المواد اللي هي ضاره، يكون عندي غير 3 مزيانين نكون نفعت راسي ونفعت العائله ديالي. نمشي معك شويه للحليب، وكنعرفوا ان بزاف ديال الناس الا ما فاضش الحليب
ما كيشربش الحليب، يعني عنده بالنسبه ليه خصو يبقى يسخن الحليب حتى كيدير هذيك الكشكوشه اللي كتكون الفوق وكيفيض الحليب، بعد كيقول لك انا دابا غادي ناخذ الحليب وما نخاف من حتى شي حاجه، وهكذا كيعجبني ناكلو. هذه الطريقه واش صحيه او لا حتى هي بهذه الدرجه ديال الحراره اللي عاليه؟ واش ما كيتكون والو في هذاك الحليب، ما كيتغير والو في المكونات ديال الحليب؟ نبغيو نعرفوا. الوغ سهله، حنا كلشي عندنا سهل اليوم. الحليب عندنا جوج الانواع، عندنا يو اتش تي المبستر وكاين غير المبستر العادي اللي كيخسر دغيا كما كنقولوا. هذاك اليو اتش تي ولا المبستر من الاحسن ما نطيبوه شيء، غير تندفيو درجه الحراره اللي حنا باغيين نشربوا فيها اللي هي نورمال اللي نقدروا نشربوا فيها، كو سواء الكبير ولا الصغير. الحليب اللي هو غير مبستر هذاك تندفيو اون فوا تنحسوا به غادي يغلى غادي يطلع كنحيدو اوتوماتيكمون نيشان، لان ضروري خصو يتغلى سيرتو للوليدات الصغار ضروري. دونك هنايا انا كنقول اليو اتش تي غير ندفيوه. الحليب ملي تناخذو هذاك ديال كتكون فيه الدات ديالو باش ديال الاستهلاك يومين، نهار او لا يومين الا ما دونك نهار ولا يومين، هذا هو اللي كنعرفوا انه خصو وما كتكونش فيه مبستر، خصنا ضروري نغليوه. ملي تغليه ماشي حتى كيفيض ولا كنحيدو، كاين اللي كيحيدو ايفيكتيفمون تيرجعوا عاوتاني وتيعاود يغلي، كيقول قد ما تنغلي نوصل اون فوا سخن نوصل لديك درجه الحراره كيغلى راه كينسجم هو الراس والحليب. دونك هنا تنزولوا المبستر هو اللي تيكون فيه مده الاستهلاك حتى لشهر ولا بعد مرات اكثر، هذاك تنعرفوا بان خصو غير يدفى، دونك معنا فيه حتى شي خطر حتى شي ضرر. نعم. المناو كما كنعرفوا بزاف ديال الناس كيطيبوا الطاجين وكيخليو مثلا الا داروا الطاجين الخضره كيخليو الخضره حتى كطيب مزيان، وكنبقاو نقرصوها بالفورشي تنشوفوا واش طابت ولا ما طابتش، واش هذه طريقه صحيحه ولا ماشي صحيحه. حتى كيديروا الامانه هو الطاجين باش غزال الا درتي راه كاع لي مامون يكونوا متيقنين ومتاكدين ومتفقين معايا. منين كنديروا مثلا جوج د خيزوات وجوج د البطيطات وجوج د الفتات ولا جوج قريعات في طاجين، ماشي هي ديك الكميه نيت نديروها في الطنجره في الكوكوط، هذه كتذوب واللي في الطاجين كتبان. هذا دليل على ان هذاك درجه الحراره كتحافظ لينا على الخضره، دونك ما كتسلطش ما كتمشيش. اول حاجه كنتكوهم كما كنقولوا بداك بالشوكه، هي مزيانه باش نعرفوا واش طابوا. هذه سون استوس. الوغ ملي تنتكوهم ما خصهمش يطيبوا، لا ما خصناش غير نقيسوها تتفتت. نو سا سي الخضره هي اللي وهذا الا كنا كنمشيو للمطاعم الكبرى كتلقى الفرق بينه وبين الدار. تلقى ان الخضره تذوقها تتمضغها، الخضره اللي تذوب في الدار ايفوا كتقيسها بالشوكه كتفتت في التفصيل. دونك هنا ما صحيحاش، خصها تكون فريمون باقا شاده في راسها مزيان. نعم. كنشكرك بزاف لاله منى اماني دائما على النصائح وهذه زاستوس اللي كتعطينا باش يمكن لينا نتعاملوا احسن تعامل، اولا مع المطبخ ديالنا مع لا كويزين ديالنا، وبطبيعه الحال مجموعه من التقنيات اللي كتعرفين عليهم في كل حلقه.